السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير ان شاء الله وفي صحة جيدة يا ربي، وتشوفوا هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي احسن الظروف ان شاء الله وصحة جيده. ونقول لكم عواشركم مبروكه باش ما تمنيتوا ان شاء الله، وتدخل عليكم الصحة والهنا، وان شاء الله تدوز هاد العواشر في حاله جيدة يا ربي. وكنتمنى لكم الصحه، هي كل شيء. المهم اخوتي، كنتهطل عليكم كما دائما. المهم كاينه شي شباكيه، كاينه شي سلو، وجدتو شي حاجه؟ وفينكم المهاجرين؟ فينكم؟ المهم كتشوفوا واحد النهار اليوم غزال غزال، الشميشه هي، والله العظيم نهار اللي كيكون عندي الشميشه غزاله. المهم بغيت ندير معكم اليوم الروتين ديالي ديال كل نهار، يعني ملي كتكون جالسة وعطله مثلا، ما خدامه ما والو، ايوا وكتكون الولد في l'école، كي كندوز الصباح كندوز كنفيق على خاطري، كندي الدري للمدرسه، et après كنجي كندير الفطور، ايوا جلست. ودابا بغيت نديكم معايا، ندي ولدي وتابعوني فيها نمشي ان شاء الله. المهم من هذا الموضوع، قبل ما نبدا معكم فيها نديكم ان شاء الله، دائما كنوعدكم نكون شي حاجة نخبركم بها ونقول لكم شي حاجة زوينه. المهم اخوتي، كما قلت لكم، انا غادي نخرج نمشي نجيب ولدي من l'école، وغادي المهم غادي نلوح لكم هنايا في اول تعليق، يعني واحد العنوان، ماشي عنوان mais هو كاينه واحد التليفون، رقم تليفون. الناس اللي كيسولوني دائما على القوانين ديال بلجيكا وعلى المساعدة les sans-papiers كذلك، اللي باغيين يدفعوا ال dossier واللي باغيين يديروا اي حاجة مساعدة من جمعية مغربية فيها معاهم كوار وكل شيء. المهم انا خديتها من عند واحد الاخ من واحد الجمعيه، واحد النمرة ديال حاطها ديال المساعدة للمهاجرين غير الشرعيين. المهم انا غادي نلونسيها لكم في اول تعليق وتلقاوها ان شاء الله، وتبقاو تهضروا معاهم. هادو غادي يساعدوكم، الناس اللي باقيين ما بداوش، الناس اللي باغيين يعرفوا la loi ديال اللي كتبدل دائما كل 6 شهور، وشنو كيطرا هنا في بلجيكا، وبزاف د الحاجات. المهم اخوتي، انا غادي نحط لكم هاد النمرة هادي في اول تعليق ان شاء الله، وتشاركوا مع الاصدقاء ديالكم وبارطاجيو حتى ال live، باش ال live كنبارطاجيو حتى الفيديو، باش هكا دائما هادو الاصدقاء اللي كيشوفوا هاد الفيديو زعما يستافدوا من هاد النمرة هادي ويتواصلوا مع هاد الجمعية وهاد تساعدهم ان شاء الله، انا متاكده. ونخلي لكم راحه، ما تبعدوش، تابعوني الفيديو فيها نمشي غادي نجيب ولدي. المهم غادي نوريكم الروتين ونمشيو نشوفوا شي حاجة اخرى ان شاء الله. ما تزابيوش، هانتوما معايا في الفيديو. انا جيت ولقيت l'école، هانتوما خرجوا ولادهم الناس، mais فاتت عليه واحد 5 دقائق، ماشي 5 دقائق، حيت الا تعطلت عليه شي شوية زيد صافي كيحطوه لك في la garderie او كيبقى في la garderie. mais انا كنخلي نهار اللي كنكون خدامه وصافي، mais ما كان عندي شغل ولا عندي شي rendez-vous كنخليه في la garderie، mais هكا كنجيبو معايا. دابا حنا عاد غادي نمشيو في قلت لكم. المهم انا غادي نمشي نشوفوا اي حاجه، غادي تكونوا معايا ان شاء الله، انتم معايا في الفيديو. كيف كتشوفوا انا جيت للسيا، هادي شحال ما جيت ليها، واخا حدا الدار ديالي، mais هادي شحال ما جيت لها. المهم بغيت نشوف الاثمنه، نشوف شنو داخل شنو خارج. المهم انتم كما كتشوفوا هذا هو الروتين ديالي، والله العظيم من نهار اللي ما كنصبح شي يعني خدامه ولا جالسة ولا كنجي نبروفيتي وندور. المهم كنشارك معكم، تشوفوا كندوز النهار ديالي زوين وصافي، هادشي اللي كاين. كنحيدو الروتين ديال كل نهار، الخدمه، الدار، الدراري، الماكله. ولكن المكازات ما كنمشي بزاف، ما نكذبش عليكم، ما عدا الا بغيت نشري شي حاجة ولا. المهم انا اليوم كندور، علاش لا، لقيت شي حاجة زوينة ناخذها. هانتوما كتشوفوا الرجال كيطمات شحال مزيونين، هادي 29 وهادي 35. السيا عندها الحوايج زوينين qualité، ولكن انا مكذبش عليكم ما كناخذش من السيا parce que ما شنو نقول لكم، ماشي mon style ديالي. فيها الحوايج شكل، الا لقيت القوامج هكاك، القميجه، ال pull هكا زوين ولا هذا كناخذ منه للدراري خصي، كناخذ لوليداتي. المهم هما الحوايج ديال الدراري وكل شيء. المهم نتوما كما كتشوفوا فيها الحويجات زوينين حقيقة الله ديال الدراري، حاسب ورد زعما، والله العظيم انا عندي ساليتي. شو ولدي اليوم عاطينا في l'école هذا، حيدو ماما، حيد هذا البوت هذا، حيدو حيدو هذا حيدو. ما بغيتيش de l'eau؟ صافي ساليتي هادو. هانتوما كما كتشوفوا الحويجات ديال العيال الصغار، السياح، حوايج ديال الدراري غزالين، واخا الاثمنه طالعه شوية mais qualité وداك الشيء زوين. ها هما التيشورتات كاينين 7 اورو 90، يعني 8 اورو. المهم هم نتوما كتشوفوا سيه كبيرة فيها هنا بلاصة البيجامات، بلاصة القوامج ديال النساء. المهم هنايا هانتوما كتشوفوا، ولكن راه عارفين السيه، راه عارفينها، يعني ثمنها طالع mais الحويجات ديالها زوينين. شوف هاد الطايور شحال زوين. Voilà ها اللي كاين الريح شوية وجمع الزبل في الارض. كاين الريح عندنا، الجو زوين وسخون ولكن كاين الريح. المهم حنا ندخلو Primark. انا ما نكذبش عليكم، فيا البلية Primark، ولكن ماشي شي حاجة qualité، mais شي حاجة زوينه. كما وريتكم هذيك النهار شريت يعني manteau منه ماشي cachemire mais زوين، راني باقا لابسه، راه شفتوني به دابا، ها هو انا لابسه، شفتوني وجه زوين والله العظيم. لابسته دابا تقريبا عندي شهر، ما تحبب ما والو، والله الا qualité زوين. ولكن حوايجها الاخرين اكثرية ما فيش شي حوايج. انتم كتشوفوها، شفتوا فيها شي حاجة زوينه، فيها ما تدي زعما. والله البنات اللي كيشريو المكياج ومبليين به عندهم شي حاجة زوينه. والله البنات الا شي حاجة زوينة زعما، انا كناخذ من هنايا، كناخذ مرة مره. شريت rouge à lèvres السيمانة اللي فاتت، شريت شي ثلاثة وريتها لكم في الفيديو، خرجوا لي زوينين والله العظيم. Mais الناس راه بزاف، Primark راه معروفه، راه كلشي كيجي يدي منها. Les bottes ديالهم شريتهم البارح، درتهم مع la robe، كنت مشيت لعيد الميلاد، l'anniversaire. والله العظيم الا زوينين les bottes ديالهم، واعرينها، فنين. Et voilà، نتوما كتشوفوا، كندوركم صافي بلا ما تشوفوا الاثمنه، راه فيا البلية نطلع. المهم انا غادي نطلع بلاصة بيجامات والحويجات وديك الشيء، وطلعوا معايا ونضربت بكم دوره. واه ضروري. هانتوما الجيليات، هانتوما المهم غادي نطلع الفوق، كاينه الفوق ديال البيجامات وغادي نصور لكم تشوفوا. ها هما الحوايج ديال الصيف، بقاو يدخلوا. فينكم صحاب البحر؟ ها انتم بقاو يدخلوا الحوايج الصيف. دابا حنا عندنا مارس، الجو مرة بارد مرة سخون، mais ما بقاش ديك البرد ال -1، -2 كيكون البرد. عجبوني هادو، شوفوا شحال زوينين والله الا ديال الفاصمه زوين، الثوب ديالهم كيشرب العرق. 12 اورو. السنيدلات ديالهم هادو ديال البحر البنات، يعني اللي بغى يتبحر كيمشي يتبحر في البلايص اللي فيها السخونيه. هانتوما هادو الجيليات 20 اورو، هما تاع عام اللي فات داروهم 20 اورو، حتى دابا كاينين طوالين وكاينين قصار. المهم 6 اورو هما الكسيوات كاع داكشي الصيف راه خرجوا، يعني د الربيع، وتا هادو كانوا في الصيف البنات، ها هما حتى هادو كانوا في الصيف، دابا خرجوهم يديروا 10 اورو. وفي الصيفية في شهر 9 انا شهر 8 والله الا ولاو 6 اورو. هادو ها هما زوينة هادي. انا عندي القوامج بزاف كحل وديك الشيء، ها كنوريكم وصافي. عندي ال rose، عندي هاد الخضر، عندي هادو كلهم كنت شريتهم في الصيف. ها كنت شريت اللي ب 8 اورو، وكنت شريت اللي طيحوا لهم ال solde 6 اورو و 5 اورو، ديت منهم. المهم انا كندوركم دويره هنا في Primark، انا غادي نطلع الفوق ان شاء الله وتشوفوا معايا الفيديو ديال شوفوا البيجامات شنو دخلوا اليوم. هادو هانتوما هادو السروال، Voilà كاينين هادو ديال القطن زوينين، ها هما زوينين فنين هيلا. شوفوا هانتوما دخلوا حتى بيجامات باردين، يعني دربي الصيف. المهم. شي حاجة زوينه. بحال هادو هما، شفتوا كيكون الصيف في بلجيكا والجو سخون كيكون زوين، والحوايج تحيدوا دوك السخان داروا هادو. هانتوما فين هادو 11 اورو. africains شحال كيغوتوا، شوفوا هانتوما هادو 14 اورو فيهم السروال، وهادو كذلك هانتوما. المهم بيجامات زوينين هادو بالسروال. oui ماما، هادو تيشورت والسروال ديالو هما كي كتشوفوا، لا الشورت ديالو هانتوما. المهم زوينين هادو الشورت والتيشورت ديالو، داير لهم 13 اورو. Coucou. Oui ماما، هادو عاوتاني. Oui ماما، اويلي هادو بالسروال فنين. شحال كيديروا؟ ما عرفتش، ما عرفتش شحال كيديروا. عرفت فين هي التيكيه ديالهم؟ بلاتي نشوف هادي، نشوف الثمن ديالهم. 19 اورو. هادو فنين. المهم انا درت لكم واحد الطويره خفيفة هنايا، ماشي زعما. هادو زوينين هما بالشورت، كيلبس الشورطات هكا في الدار. درت لكم دوره خفيفة وصافي، غادي نهبط. المهم نتوما كي كتشوفوا جيت نشوف بيجامات و et voilà درت شوية. المهم غادي نمشي ل magasin اخرى ومن بعد نمشي للدار نوجد الغدا. ها نتوما معايا ان شاء الله. ها voilà coucou. عبايي ما شريت والو انا، المهم ما عجبني والو. بحال اللي قلت لكم شريت من Primark، هذا زوين عجبني بزاف. ها نتوما كي كتشوفوا مزيون. نمشي حيت فكرت انا خرجت وما خليتش لولدي الساروت ديال الدار، ما خليتولوش. غادي نمشي نعطيه الساروت، نسيت كنخليه له تما في الدار برا برا هنا، يعني ماشي في الزنقة، غير تما بلا ما نهضر. دابا ولدي ما جاش. المهم انا بغيت نقول لكم عندي لكم واحد المفاجاة. انا فرحانة اليوم، غادي نقولها لكم السيمانة الجاية، من مور اثنين ديال السيمانة الجاية هاد المفاجاة باش نقولها دابا. المهم نخليها لكم في فيديو ان شاء الله. شكون اتصل بيا اليوم ومهم فاجئوني وشي حاجة فرحت بها والله. المهم pardon. المهم انا غادي نمشي حيت ولدي راه غادي يجي، ما عندوش الساروت. المهم السيمانة الجاية يعني من مور هذا الفيديو هذا غادي نقول لكم ان شاء الله المفاجاة. المهم عجبني، ماشي مفاجاة، mais عجبني الحال. الانسان ملي كيتصل بك وكيقدرك فواحد المكانة وكيشكرك كتجيك فرحه. المهم هادشي اللي كاين. انا دابا غادي نمشي، ما انا تفكرت شفت الساعة، ولدي كيدير l'étude وكيجي دابا مع 4:30، كاينه دابا الساعة. ايوا et voilà غادي نمشي باش نحلي الباب. عنده غير الساروت ديال ال bâtiment دار الباب في الاول، mais الثانية ديالنا ما عندوش الساروت. كتشوفوا هذه زيو، هي زيو الريف، هذه اسم زيو. Mais magasin زوينة حتى كساوي زوينين، زوينين مزيونين، يعني بحال الجهة ديال la rue de Brabant. المهم اخوتي كما قلت لكم ما نزيدش نطول عليكم في هذا الفيديو، كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. انتم شفتوا دوزت واحد السويعات في ال magasin. Après غادي نمشي للدار ديالي نوجد الغدا للدراري، وانا معكم ان شاء الله في شي فيديو اخر. ما تنساوش راني غادي نلوح لكم نمره التليفون ديال الجمعية اللي تقدر تساعدكم في اي حاجة. تعرف القوانين كاملين هنا اللي في بلجيكا، وتعاونكم في ال dossier، تعاونكم في كل شيء، وتساعد اي واحد ما كيعرف شي حاجه. الرقم التليفون ديالهم غنخليه في الاول تعليق، وان شاء الله انا كما قلت لكم ما تنساونيش، تابوناو مع القناة الا شفتوها نتوما جيتوا الاولين. اللي جا الاول دابا يتابونا، يعني اللي شاف الفيديو اول مرة يتابونا معايا. ويلي على الشد ديالي، الشد تخرمم، كلشي تخرمم. المهم اخوتي، نخليكم على خير والسلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.